لا، قالت لك سيدي، الانسان الا بغى يهضر مع الانسان خصو يكون احسن منه، خصو يكون احسن منه. اختي سعيده، سعيدة شرف، اختي سعيدة شرف، تعلمي تهضري الله يرضي عليك. راه انت ماشي احسن من بزاف ديال الناس، انت واحد الانسانة فنانة في الصحراوي، بغيتي تفهميها، انت فنانة في الصحراء. اذا انت راه ماشي شي حاجه، عندك واحد ال style اللي هو ديال الصحراء، وكنموتوا على الناس ديال الصحراء، يا وني بكم كاملين، نموت عليكم. عندهم داك ال style، الحمد لله. عندك ناس في الصحراء، الحمد لله، حمد الله وشكريه. اما دنيا باطمه، انا كنعاود نقول لك، ديك السيدة فهمتيني اللي عموميه، فنانة كتغني جميع les styles، كتغني كاع les styles كتغنيهم، يعني تغني لك اي حاجة وزيدهم، فهمتيني، عندها جوج ديال الاوسمه والثالث ان شاء الله في الطريق. سيده فنانة ومعروفة وعندها ناس وعندها جمهور وعندها قاعدة جماهيرية كبيرة وما كديرش الفتنه. هذا هو المشكل، يعني راه بزاف، يعني راك عارفه شنو كاين. الا كنت انت عندك مشكل مع، الله يسهل عليكم، انا ما جبدينيش. انا انسان عطاوني غير الراي ديالي، عطيته في النظرية ديالك. سالات الحفله، انا قالوا لي كي كتجيكم سعيدة شرف، قلت لهم ها كيفاش دايرة سعيدة شرف. ما قلت لهم سعيدة شرف فاعله وتاركه ولا ما نعرف، ما قلت لهمش هاد الهضرة. قلت لهم فنانة وكدير بالباله في المنصه، يعني انسان كتغني الصحراويه. طلع لك الدم، ما عجبكش الحال، وليتي باغا وليتي عايقه، وليتي احسن من كلشي. غادي نقول لك واحد القضيه، راه كتهضر عليا انا راه تاريخ، اش عارف شنو هو التاريخ؟ انا واحد الانسان تاريخ، تاريخ كبير، وما كنديرش الفتنة مع خوتي المغاربه. هذا هو الواقع. انا انسان تاريخ وعارفيني الناس وعارفيني الله يعمرها دار وبخير وعلى خير، وما كنشري الصداع وما كنمشيش نعطي لهذا ونعطي للاخر. انا كنجي face، حيت الانسان اللي كان دابا المشكلة هو ان شي وحدين راه عاقوا بشي وحدين. انا نهضر معاك من الاخر، يعني راه بنادم راه كيعيق، بنادم راه ماشي طارانينو ولا طاراليلو ولا ما نعرف، بنادم راه كيعيق وكيعرف شنو كيدير. يعني الانسان من هذا المنبر خصو يجمع راسو وخصو يعرف مع من، والانسان اللي غيهضر على الانسان خصو يهضر يجي face، كي كيدير عادل الميلودي كيجيكم face. واش حيت كيجيكم face ما كيعجبكمش الحال؟ خصو يعجبكم الحال. هذا هو الواقع. انا الا غنهضر على دنيا، دنيا اختي وبنتي، الله يعمر لها دار، وفنانه واعرة معترفة لدى العالم كامل كيعرفها، الفنانة الواعرين كيعرفوها، طلعت من بلاصة واعره، يعني باش طلعت، باش نجحات، وعارفينها بالاداء ديالها الجميل، بالصوت ديالها الجميل، مغربية حقيقيه. الانسانة هزت الراية ما هي مرة ما هي 20. علاش خدات داك جوج الاوسمه مثلا في النظرية ديالك اختي سعيدة شرف؟ علاش تكون خداتهم في النظرية ديالك؟ يلا دابا غير انت بلا الناس، الناس راه عارفين هي فنانة واعره. انت في النظرية علاش تاخذ هاد جوج ديال الاوسمه؟ عرفتيش علاش؟ لانها محبوبه الجماهير ومحبوبه سيدنا الله ينصرو. هذا هو الواقع. سيده دارت شي حاجة باش خدات الاوسمه، انت ما درتي والو. ما تقلقيش، ما درتي والو. وكي درتي هو انك ما درتي والو. اللي درتي انت هو انك ما درتي حتى شي حاجه، فهمتي؟ عندك معارفيه، عندك ناس كيعرفوك، عندك بخير، الحمد لله، الحمد لله، خير وعلى خير. تستاهلي وتستاهلي اكثر، ولكن اختي ما تحقريش، ما تحقريش ولاد الشعب. راه حنا من دوك ولاد الشعب، فهمتيني؟ الانسان اللي بغى يهضر يكون احسن منك، راه انا غنجي باش نكون احسن منك. راه ماشي غير انا، راه كاينين الناس قل مني بزاف واحسن منك، ماشي غير انا. يعني باش تهضر عليا، اللي راه يهضر عليا يكون احسن مني، انا راه تاريخ، اول حاجه. ثاني حاجه، انا راه ماشي احسن منك، انا ما احسن من حتى شي واحد. انا انسان ولد الشعب، انا ما احسن منك، ما احسن من حتى شي واحد، ولكن راه حتى واحد ما احسن مني، حيت انا ولد الشعب، انا ولد 9 شهور، حتى واحد ما احسن مني وانا ما احسن من حتى شي واحد. الا كنتي انت احسن من شي وحدين، شغلك هذا، كتبقى حياتك هذيك، انا ما عندي ما ندير لك. انا كنهضر معاك بحال هكا لان شي ناس راه طلبوني عليك، اقسم بالله طلبوني وقال لك اودي داك السيدة غير بعد من. انا راه ماشي كنعايرك، انا راه ما كنسبكش، انا ما كنجبدلكش الاعراض ديالك. حياتك هذيك، شغلك هذاك، ديري فيها اللي بغيتي، انت عارفه شنو كديري، ولكن جبدي لي الحياة ديالي غادي نعذبك اختي سعيده. هذا هو الواقع، وكوني على يقين بانني انا راه ما عمري ما جبدت شي واحد. هذا هو الواقع. انا تهضر عليا مرحبا، احترميني كي كنحترمك، انا حياتي كاملة وانا كنحترمك. عطاوني سؤال، الصحافة سولوني الراي ديالك سعيدة شرف، عطيتهم الراي ديالي بكل وضوح وبكل بكل صراحه. اذا انت علاش غيطلع لك الدم؟ واش انا كذبت؟ تقليد عليك، واش انا كذبت شي حاجة؟ السيدة كتعرف تغني الصحراوي، راه كتغني الصحراوي صافي. من غير هادشي هذاك، من غير الصحراوي، دابا بيني وبينك واش كتعرفي شي حاجة من غير الصحراوي؟ ها العار اختي سعيدة الا ما هضري معنا نيشان. يلا دابا انت لا وريني، عطيني شي مقامات نايضين، عطيني شي. شي اغنية خليجية ولا شي اغنية ديال الطرب ولا شي اغنية اديتيها وصفقوا عليك ولا شي حاجه. ما كاينش. غنجي نلقى غنغني money كاع money، هادشي لا فيها شي حاجه، بحال ميل والو والو والو، صافي. شي حاجة واحدة اخرى ما كاين شي حاجه. بالباله كاينه، ولكن الفن راه ماليه. علاش غادي يطلع لك الدم وغتبقى تقلقي وغادي ما شنو غيوقع لك؟ الله يرضي عليك بنتي. غير باش انا راه ما واحد الانسان راه كنهضر على نيشان. انا راه نعاود نقول لك، انا راه ما كيخلعني حتى واحد وما كتخلعني حتى شي حاجه، وكنهضر مع بنادم نيشان. نهار تهضري ليا في الاعراض ديالي نعجبك، نهار تدخلي ليا في الاعراض ديالي نعجبك. ولكن انا الحمد لله حنا كنهضروا بالفن كفنيا. تسولوني على سعيدة شرف، ها هي سعيدة شرف كيفاش دايره، فهمتي؟ انا ما كنت سعيدة شرف كانت كدير ولا كانت في ما نعرف ولا ما عرفت شنو كانت كدير في الرباط شحال هادي ولا. المهم انا ما داك شغلك هذاك، لان هذيك حياتك، انا ماشي عندي فيها حتى علاقة وما عندي فيها، فهمتيني؟ انا انت قبل ما تكوني مغنيه عارفه راسك شنو كنت كديري، هذا هو الواقع. مغنيه راك عارفه راسك وفاهمه. وتحية من المرمر الناس ديال ليبيا كاع، الموت عليهم من الحداده للحداده. راك راه فاهمه اختي سعيده، انت راك عارفه شنو واقع، والا ما رانا خوك خوك. احترميني الله يرضي عليك. الا بغيتي تكوني مزيانه حتى مع الناس كاملين، احترمي راسك واحترمي، ما تبقاش ديري القوال. القلب راه ما خداميش، فهمتيني؟ الفتنة الفتنة اشد من القتل. راه حشومه اللي تديري فتنة وديري من هنا بزاف. لا لا اختي سعيده، الله يرحم لك الوالدين. الا عندك شي مشكلة انت مع دنيا باطمه، الله يسهل عليك انت وياها، فهمتيني؟ انا كنهضر على الفن. دنيا باطمه انا عارفه قاده بشغلها وقاده ماشي بشغلها، قاده بشغل شغلها. هذيك انسانه ما عمري ما تخافي، ما عمري ما خافت عليها في حياتي، لان عارفه شنو كدير، فهمتيني؟ شي وحدين ناضوا حرشوا عليها الناس باش ينوضوا يعايروها. شي وحدين كيقول لها دنيا ما دارت لا هذيك الموسخه، لا هذيك اخوتي، هذيك راه ما موسخه ما حتى شي حاجه. انسانه كتهضر في الحق، ما فيها لا عياقه لا والو. اللي كيقول لك دنيا باطمه ما فيها العياقه، اقسم بالله ما فيها العياقه، اقسم بالله الا بحالها بحال خوكم الميلودي. ها هو التراب ديال رجليكم، كذلك دنيا باطمه التراب ديال رجليكم. انسانه متواضعه، ولكن هادشي واش ماشي من حقها واحد يعايرها تبقى ساكته؟ راه انا كيعايرني شي واحد كنهضر، انا عاير لي امي، نعاير لي امي، عاير لي اختي، نعاير لي اختي، عاير لي بوا، نعاير لي بوا، عادي، داكشي عادي. راه كذلك دنيا باطمه اذا مسكينه مالها؟ دار حمزة mon bébé وما نعرف. سيدي حمزة mon bébé، حنا منا ومالات حمزة mon bébé؟ حنا فين كنعرفوا حمزة mon bébé؟ بيننا وبينه حمزة mon bébé عنده حساب مع ناس، راه كيخلص حسابه مع الناس. لا ما عندنا حتى علاقة بحمزة mon bébé وداكشي اللي واقع بين داكشي ديال mon bébé وداك الحال، داكشي كامل. هذا هو الواقع. اقسم بالله ما عندي غرام ديال المشكل مع هذوك الناس، واصلا ما فهمتيني. انا كنهضر على دنيا باطمه، دنيا باطمه ك بنتي، كصديقه، كاخت صغيرة ديالي هذيك السيده، وكانها فنانة وفنانه ديال بصح وبنت الشعب. انا علاش كنهضر لها بحال هكا؟ ناضت سعيدة شرف ما عجبهاش الحال، قالت لك سيدي لا انا الانسان اللي يهضر خصو يكون احسن مني. لا نعم، ماشي انا ما احسنش منك، ولكن انت راك انت ما احسنش مني، ما احسنش مني انا، ما احسن حتى واحد، لان كاين راه كاينين الناس احسن منك بمليار الف مليار الف مليار درجه ومتواضعين. لان الانسان اللي كيبغي يهضر يهضر في محل، الهضرة كتكون في محلها. العياقه بزاف كتجيب الدل. الانسان اللي كيعيق بزاف كيولي الاخر مدلول ديالو، لان الانسان يقول كاجي شحال خدمتي السهره؟ خدمتي لا 90 مليون. ما كاينش اللي كيخدم 90 مليون، فهمتي؟ 90 مليون، اللي كيخدم 90 مليون دنيا باطمه تخدم 90 مليون، 100 مليون، 200 مليون، شاكيرا، كل شيء. ما كاين 90 مليون money اني قال هما 90 مليون بزاف. هذا هو الواقع. المهم شوف، انا غير باش نوجه لك واحد القضيه، يعني مادام بديتي معايا انا غنكمل معاك. هذا هو الواقع. سعيدة اختي، بديتي معايا، فهمتيني؟ انت اللي يهضر عليك يكون احسن منك، فهمتي؟ انا راه احسن منك وحسن من ما نعرف، فهمتيني؟ ولكن بالتواضع اللي فيا. اما انا راه بحالي بحال ولاد الشعب، وما احسن مني حتى واحد وما احسن انا من حتى واحد. الا كنتي انت احسن مني راه بزاف، ما يمكنش، راه ما عمرها ما تمكن وما عمرها ما تمكن، لان الله سبحانه وتعالى خلقنا بحال بحال، خلقنا سواسيه، فهمتيني؟ انت ما احسن مني وانا ما احسن منه، حتى واحد ما احسن من شي واحد. وتعلمي تهضري ملي تكوني جالسة في الصحافه، ما ديريش راسك راكي شي حاجه، فهمتيني؟ راك انت غير فنانه، راه ما انت ما دكتوره، ما غادي نقول لك، ما قاضيه، ما محاميه، ما شي حاجة في الدوله، ما شي حاجة في المملكة المغربية الشريفه. انت راه انسانه غير مغنيه، غير مغنيه، يعني ما سفيره، ما حتى حاجه، يعني ما والو. انسانه مغنيه كتغني بحالها بحال وليدات الشعب. اذا. قبلي التواضع مع الناس، لان الناس بغاوك تواضعي شويه. الناس راه عايقين، راه الناس راه كيعيقوا وفاهمين داك التطور اللي نايضين، ديك القضية ديال على دنيا باطمه. عارفين شكون اللي من مور دنيا باطمه، وعارفين الناس كلشي فاهمه، الناس كاملين فاهمين. راه بلا ما تغلطي، فهمتي؟ راه عمر الشمس ما كتضرك بالغربال، عمرك ما، فهمتي؟ الشمس بلا ما تغطى بالغربال. بغيت، فهمتي، الفتنة حيدي الله يرضي عليك. حنا نعيشوا في البلاد، هذا هو الواقع. ما بزاف ديال الحوايج، راه انا غير ساكت. انا راه فاش غننفجر، هادشي راه كنهضر معاك، راه باقي ما قلت والو، لان الوقيته اللي غنفجر ما غاديش نعجبك، وغادي نهضر معكم بصراحه، لان انا غنعطيكم شي حاجة اللي هي بصراحه. Normal خصها تكون بالصراحه، والصراحة ديال عادل الميلودي راه معروف، هذا هو الواقع. من هذا المنبر كنقول لك واحد القضية وسمعها مني مزيان اختي سعيدة شرف. حنا الفنانه، نحن الفنانة كاملين، فهمتيني؟ من الصغير حتى الكبير، فهمتيني؟ حنا واحد الناس كندبروا على راسنا، ولكن كيخصنا نكونوا مؤدبين مع ولاد الشعب، لان الشعب هو اللي مطلعنا، الشعب هو اللي هز بينا، هو اللي داير منا الناس. ماشي حنا غنبداو نعيقوا على الشعب ولا ولاد الشعب، فهمتيني؟ حشومه، حنا ما كنعيقوش على بعضياتنا. اذا تواضعي معنا ونزل الارض، وملي تبغي تهضري بلا ما تسحب راسك شي حاجه، راك انت تلعبه. انا نقول لك من الاخر، انت انسانه راه ماشي شي حاجه، انت مواطنه عاديه، فنانة كتغني بحالك بحال الميلودي، بحال دنيا باطمه، بحال لطيفة رأفت، بحال نعيمه السميع، بحال اي مغني ولا مغنيه صغار تاكاد. المهم اي اللي كان بغى يكون مغنيين الواعرين، المغنيين بحال انت، يعني انسانه مغنيه. تواضعي مع خوتك المغاربة شوية الله يرضي عليك، لانني انا راه ما غاديش نطلق عليك وما غاديش نصلح لك، وانا كنقولها وكنعاود نقولها، لان انا فهمتيني يكفي داكشي اللي داز عليا، يكفيني، بركة من الحقره، فهمتيني؟ هاد عادل حقرتوه بزاف وظلمتوه بزاف، وهانيه وسامح في حقه وما كيهضر ما كيتكلم، ولكن راه ملي كيبدا يهضر راه ما غاديش يسكت، لانني انا نفسي هنا، ما عنديش نفسي في شي بلاصة واحدة اخرى، فهمتيني؟ انا راه ما كنصاوب وجهي، ما كنصاوب، ما راك عارف، انا هكا ديال الله. انا راه بلا ما نقول لك، يعني ملي تبغي تواضعي تواضعي مع خوتك المغاربه، هما الاولين، فهمتيني؟ وهضري مزيان وتعلمي تهضري. انا نقول لك من هنا، اما الا جبدتيني انا راه هاودني منك. انا كنقول لك قدام خوتي، انا ودني منك، انا بعدي مني، انا بعدي مني من الاخر، انا نجيك من الاخر، تبعدي مني. ما بغيتيش بعدي مني غادي نعجبك وما على باليش، فهمتيني؟ داك اللي معاك انت، داك اللي معتي، اللي كتعترفي به انت، واللي هز لك ما نعرف شنو هو ديالك، البعرة ديالك، فهمتيني؟ انا راه ما كيهمنيش، انا كيبان لي انا بحالو بحال صام صام صام. فين انت صاحبي؟ ها كيبان لي بحالو بحال الكليب هذا. انا كنقول لي اسي ونقول هناك، هاي يلبدها ويقول هناك كلشي، انت كلشي دابا كيلبدها ويقول هناك، فهمتيني؟ هذا هو الواقع. يعني حيت بغيت نتعلم الوفاء والاخلاص، جيت عند هذا السيد هذا، الله يعمرها دار، هذا علمني الوفاء وعلمني الاخلاص. بوس بوس، اجي هنا، بوس، نوض نوض، يلا نعس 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 نعس، سير سير، عاود دير لك، سير دير لك، عاود دير دير فين كاع ما كاينه اللعيبة ديالك، فهمتوني اخوتي؟ هذا هو الواقع. اذا هذا راه ديال عاود دردك زيد دردك، عاود دردك زيد دردك، عاود دردك زيد دردك، عاود دردك زيد، عاود دردك زيد دردك، او عاود دردك زيد دردك، عاود دردك زيد دردك. صافي صافي صافي، بارك عليك خوتي، الله يحفظكم، الله يكبر بكم، ونهار كبير هذا. وراه هنا هضرت معك اختي سعيده، الا نكونوا خوت مرحبا، بغيتي نكونوا عديان ثاني مرحبا. المهم انا انسان ما كنجبد حتى شي واحد، انا راه عندي 1 + 1 راه كتساوي 2. الله يرحم لك الوالدين معايا، ديري عقلك الا بغيتي تكوني مزيانه، ما بغيتيش شغلك هذاك. انا كنهضر معاك، دنيا باطمه فنانة العرب، بغيتي ولا كرهتي، ديك السيدة فنانه، ماشي بالسن ديالي، بزاف ديال السن. على واحد خينا داير لي في واحد ال commentaire، قال لك اسيدي لا خصك تبعد انت من هذاك الشيء، راه القضية ديال حمزة مون بيبي كبيرة خويا. نقول واحد القضيه، داك اللي داير les commentaires، انا صيفط كلمة message انت من هنا، الا كان عندك القضية انت كبيرة انا راه ما على باليش، فهمتيني؟ انا ما كنعرف لا حمزة مون بيبي ولا اللي داخل في حمزة مون بيبي ولا اللي خارج من عند حمزة مون بيبي، ما على باليش بهم. والله يعطيهم الغرق من عندي انا، والله يعطي لبابهم الشتاء والغرق، يغرقوا يموتوا يحماقوا، شغلهم هذاك، فهمتيني؟ لان كل واحد عارف شنو كيدير. اي واحد الا مشى للحبس راه هو اللي دا راسو للحبس، الا بغى يبقى تماك راه هو اللي بغى يبقى تما. الحمد لله عندنا قانون في البلاد، عندنا قضاء في البلاد. كنحماقوا على القضية هذه. هذه اللي بغيت نقول لك. اذا من هذا المنبر الاخت العزيزة الشريفة العفيفة الجميلة الخفيفة اختي سعيدة شرف، غادي نقول لك واحد الكلمة وثقي بيا، انا واحد الانسان ما تبقاش تجاهدي معايا، ما تبقاش تجادلي معايا، راه ما غاديش نعجبك من الاخر. صافي صافي. يلا اختي سعيده، شكرا بزاف وتحية كبيرة للجمهور المغربي قاطبة داخل وخارج ارض الوطن. نموت عليكم، وانا انسان غير مع الحق، واللي عنده مع الحق يهضر ويتكلم مرحبا في commentaire والف مرحبا. وعليكم الصباح.